65 في أجفان إعصاري. أما سئمت ارتحالا أيها الساري؟ أما مللت من الأسفار ما هدأت إلا وألقتك في وعثاء أسفاري؟ أما تعبت من الأعداء؟ ما برحوا يحاورونك بالكبريت والنار. والصحب، أين رفاق العمر؟ هل بقيت سوى ثمالة أيام وتذكاري؟ بلى، بل اكتفيت وأضنان السرى وشكى قلبي العناء، ولكن تلك أقداري. أيا رفيقة دربي، لو لدي سوى عمري لقلت فدا عينيك أعماري. أحببتني وشبابي في فتوته، وما تغيرت والأوجاع سماري. منحتني من كنوز الحب أنفسها، وكنت لولا نداك الجائع العاري. ماذا أقول؟ ماذا أقول؟ وددت البحر قافيتي، والغيم محبرتي، والأفق أشعاري. إن سألوك فقولي كان يعشقني بكل ما فيه من عنف وإصرار، وكان يأوي إلى قلبي ويسكنه، وكان يحمل في أضلاعه داري. وإن مضيت فقولي لم يكن بطلا، لكنه لم يقبل جبهة العار. وأنت يا بنت فجر في تنفسه، ما في الأنوثة من سحر وأسرار. ماذا تريدين مني؟ إنني شبح يهيم ما بين أغلال وأسوار. هذه حديقة عمري في الغروب، كما رأيت مرعى خريف جائع ضاري. الطير هاجر والأغصان شاحبة، والورد أطرق يبكي عهد آذاري. لا تتبعيني، دعيني، واقرأي كتبي، فبين أوراقها تلقاك أخباري. وإن مضيت فقولي لم يكن بطلا، وكان يمزج أطوارا بأطواري. ويا بلادا نذرت العمر زهرته لعزها، دمت إني حان إبحاري. تركت بين رمال البيد أغنيتي، وعند شاطئك المسحور أسماري. إن سألوك فقولي لم أبع قلمي، ولم أدنس بسوق الزيف أفكاري. وإن مضيت فقولي لم يكن بطلا، وكان طفلي ومحبوبي وقيثاري. يا عالم الغيب، ذنبي أنت تعرفه، وأنت تعلم إعلاني وإسراري، وأنت أدرى بإيمان مننت به علي ما خدشته كل أوزاري. أحببت لقياك، حسن الظن يشفع لي، أيرتجى العفو إلا عند غفاري.